ما تطلبش من حد انه يسعى لك، ما تطلبش من حد انه يبحث لك عن معلومة، ما تطلبش من حد انه يرشح لك حاجة. ممكن يرشح لك بس برضو انت لازم تسعى وتبحث عن الافضل بالنسبة لك. وده لان من وجهة نظري او انا معتقدة كده ان اي رسالة، معلومة، كتاب، ترشيح بيجيلي لان ده وقته. ربنا اراد ان ده يبعت لي الرسالة دي من خلال فيديو، من خلال كتاب، من خلال مقولة، من خلال ابتلاء، من خلال موقف. فكل حد فينا له السعي بتاعه، وكل حد فينا له الرسالة اللي بتوصله في الوقت المناسب. فحاولوا ما تسعوش لحد ولا تخلوا حد يسعى لكم. اسعوا وابحثوا علشان هتجيلكم الرسالة المناسبة ليكم، الرزق المناسب ليكم، المعلومة المناسبة ليكم، حسب قدرتكم الذهنية والجسدية والبدنية والروحية كمان. لان دي هتكون رسالة ربانية اصلا، فهتجيلكم في الوقت المناسب. فاسعوا، ما تخلوش حد يسعى لكم.